على السريع، الناس اللي كيعانيو الآن من السُّعال وكيعانيو من الكُحْبة بشكل كبير وكتير خصوصًا بالنسبة للأطفال، فأنصحكم بعسل الخروب. عسل الخروب مُضاف إليه ملعقة ديال زيت الزيتون، يعني تقريبًا ناخدو ملعقة ديال عسل الخروب مع ملعقة زيت زيتون ونضيفو إليها ضريس ديال التومة أو فص ديال التومة، نسخّنوهم شي شوية يعني يدفاو ماشي يغلاو، يدفاو، من بعدها يشربهم الوليد، المرا، الراجل، المرضعة، الحامل، جد رائعين للسعال، للكحة، كيف ما بغات تكون، يا الكحة خاوية يا الكحة العامرة. بصحتكم وراحتكم أدام الله صحتكم وعافيتكم. نشوفكم على خير. ما تنساوش أنكم تلايكونا، وما تنساوش أنكم تبارطاجيو معنا الفيديو، وما تنساوش تابوناو معنا في قناتنا، قناة الباحث في الأعشاب العطرية أحمد السلماني. السلام عليكم.